وصلنا عند what so called ال RS واللي هو ال configuration. What is a configuration means? Configuration means arrangement of groups. So لما بقول configuration معناته I'm looking to the arrangement of groups around that stereo center. فهاي ال arrangement around stereo center we call this configuration. الآن شفنا العلاقة ال Hund's rule اللي هي الإيد اليمين مع الإيد اليسار، وهذول قلنا إنهم they are non-superimposable on the mirror image، وبالتالي هذول الثنتين two different things. ولكن هذول two different things اللي هو non-superimposed on top of each other and they are chiral. فيهم لما اجينا نقول لنا انهم chiral وبالتالي فيهم مش plane of symmetry. هذا النوع we call them configurational isomer. هاي الحالة اللي قلنا أول حالة أخذناها اللي هي العلاقة اسمها enantiomer. فال enantiomers we call them configurational isomer. ليش configurational isomer؟ لأنه لهم opposite configuration، واحد يمين واحد اسمها يسار، so they have opposite configuration. We will see by the end of today's lecture what's so called an object biologically active compound. وراح نشوف انه ال enantiomers واحد منهم will be biologically active compound. How to look into what's so called the configuration around the chiral carbon. في عندي rules، هذول ال rules اسمهم RS system او Cahn Ingold Prelog convention. هذول اسماء الثلاثة scientists اللي اقترحوا هاي ال rule. هذا ال rules عبارة عن أربع قواعد. It's very important to know them in order to do what's so called the configuration around the stereo center. So we call them RS system of nomenclature أو ال Cahn Ingold Prelog convention. And this rules اللي هم ranking rules, we have to rank the groups around the stereo center. أول قاعدة بتقول إنه consider the atomic number of the atoms bonded directly to the asymmetric carbon. فلاحظوا حطيت خط تحت ال atom. احنا بنطلع على مين؟ على ال atoms connected. اذا اول قاعدة بتقول ال atom that is directly attached to the stereogenic center we rank them according to atomic number. اللي إلها higher atomic number بنقول إلها higher priority. فمثلا إذا على الكربون في Cl وأكسجين وكربون وهيدروجين، هذول أربعة different group. بروح على ال atomic number، مين أعلى atomic number؟ Cl، فبسميها highest priority وبعطيها رقم 1. مين أقل atomic number؟ الأكسجين، بعطيها رقم 2. مين أقل؟ الكربون، بعطيها رقم 3. مين أقل وحدة؟ الهيدروجين، بعطيها رقم 4. So and this is can find it from the periodic table اللي هم ال I مثلا أكثر من ال Br، أكثر من ال Cl، S، F، O، N and so on. So you can find the atomic number for the atom connected to the stereo center. مثلا زي هاي الحالة الكربون عليها F و CH3 و H و NH2. أنا ما بطلع على ال CH3 ولا NH2، أنا بطلع على مين؟ بطلع على أول atom، بطلع على ال C وبطلع على ال N. هنا عندي C وهنا عندي N وهنا H وهنا F. مين أعلى atomic number؟ ال F، فبعطيها 1. بعدين النيتروجين بعطيها 2، بعدين الكربون بعطيها 3، بعدين الهيدروجين بعطيها 4. Okay, so this is the arrangement according to the atomic number. القاعدة الثانية، if there is a tie consider the atoms attached to the tied atom. شو يعني if there is a tie؟ يعني إذا كان أول atom connected، أول atom connected متشابهة، بروح على المجموعات أو ال atoms المرتبطة بهاي ال atom. So if the decision cannot be reached with rule 1, we have to work outward from the stereogenic center until a decision is made. لاحظوا، يعني بظل أبحث عن أول فرق بين المجموعتين. فلنفترض عندي كربون، وهاي الكربون عليها 3 different carbon. بدي أدور على أول فرق بيناتهم. فنفترض هاي stereogenic center، احنا قلنا بنطلع على أول atom connected، أول atom connected C، أول atom connected C، هذول الثنتين اللي نفس ال atomic number. طيب كيف بدي أحكم؟ بروح على ال tied. ال tied يعني ما هي المجموعات اللي على هاي الكربون. هاي الكربون اللي هون شو عليها؟ عليها H و H و C. إذا عليها H و H و C. بروح على هاي الكربون شو عليها؟ عليها H و H و H، H H H. أول H زي بعض، احنا بندور أول فرق، وأو ثاني H زي بعض. هون هاي فيها C وهاي فيها H. مين أعلى atomic number؟ ال C. إذا بقول هاي، إذا I said that this carbon إلها higher priority than this carbon. هذا المقصود if there is a tie. فأنت تبحث عن أول شيء، بتروح على الكربون المرتبطة، بشوف شو الثلاث أشياء اللي ظلن عليها وبقارنهن بين بعضهن البعض. احنا we are not summing up ال atomic number، ما بنجمع ال atomic number، بنقارن كل atom مع atom. فهاي مثلا ال C عليها 2H و Br، وهاي ال C عليها H و 2Cl. مين اعلى priority؟ هاي الكربون ولا هاي الكربون؟ باجي بقول هاي الكربون عليها H H Br، بس هاي عليها H Cl Cl. فهي ال H مع ال H، هون عندي H versus Cl، مين اعلى؟ Cl. اذا we said that this one عليه هون Cl، لان هون عندي Br وهاي عندي Cl، مين اعلى؟ ال Br. اذا بقول اللي فيها Br اعلى من اللي فيها Cl، حتى لو كانت هون H versus Cl. So if there is a halogen, oxygen, nitrogen attached under the carbon، حتى لو عليها 2 هيدروجين، هاي دائما بتاخذ priority. فهاي ال X اللي عليها Br اعلى من ال X اللي عليها حتى لو عليها 2 Cl، لان I'm comparing الكربون وال Cl. اعلى من الكربون اللي عليها methyl group، حتى لو كان كلهن methyl وهذول versus hydrogen، لانه الهالوجين اعلى من الكربون. This is C عليها methyl وعليها CH2Br. Again this is carbon وهاي كربون، فنفس الفكرة، أعلى من لو كان كلهن carbon atom. So we look into a tied atom حتى نلاقي فرق. إذا كان على هاي الكربون halogen، oxygen، nitrogen، فورا بتاخذ priority that atom، حتى لو كانت واحدة والثاني عليها ثنتين. So if there is higher atomic number of the halogen باخذ than the lower atomic number of the other halogen. القاعدة الثالثة بتقول what if there is a multiple bond. لو كان multiple bond يعني لو كان double bond أو triple bond على الكربون، هاي كيف بدي أتعامل معها؟ ال rule says that if there is multiple bond we treat them as if they were equal number of single bond. فإذا عندك multiple bond بتعاملهم كأنهم فيهم عدد من ال single bond. يعني لما أقول مثلا C triple bond C، هاي الكربون شو عليها؟ هاي الكربون مرتبطة 3 مرات ب C، إذا عليها C و C و C. طب هاي الكربون أول شيء بدي أنسى ارتباطها مع الكربون، لأن أنا بدي أقارن ارتباطها مع الكربون. شو ضل عليها؟ عليها كربون، كربون وهيدروجين. Okay, so this is what does create a multiple bond as equal number of single bonds. فهاي الكربون كأنه عليها 3 كربون، بينما هاي الكربون عليها 2 كربون 1 هيدروجين، إذا هاي more priority. So this is how we deal with it. هاي الكربون عليها C و C و C، مرتبطة 3 مرات، بس هاي عليها C و C وآخر شيء عليها H. لو عندي مثلا RC double bond N H، هاي C عليها H ومرتين N، هاي ال N عليها مرتين C ومرة H. إذا هاي C عليها 2 N وعليها 1 H، وهاي ال N عليها 1 C، مش هيك؟ وهيدروجين. إذا عندي C H double bond O، هاي الكربون شو عليها؟ هاي الكربون عليها أكسجين وأكسجين وهيدروجين. هاي الثلاث أشياء اللي عليها O O H. So this carbon عليها ال O O H. So this is how we create a multiple bond. بتطلع عليهم كأنهم as a single equal number of single bond. فلو كان عندي carbon stereogenic center عليها مثلا CH double bond CH2 وعليها C triple bond CH وعليها C double bond OH وعليها H، مين أعلى priority بهذولا؟ باجي بقول هاي الكربون مرتبطة مرتين ب C، إذا عليها C و C و H. هاي الكربون مرتبطة 3 مرات، إذا عليها C و C و C. هاي الكربون عليها O O H. مين أعلى؟ هاي، إذا بقول هاي رقم 1. بعدين هاي C و C C، هاي C C H، إذا هاي 2 وهاي 3. So this is what we said about a multiple bond. الآن last rule بتقول if a curved arrow is drawn clockwise، اللي هو إذا مشيت من ال highest priority to lowest priority، من highest to lowest، إذا مشيت clockwise we'll be calling it R. مع عقارب الساعة that is an R. عكس عقارب الساعة counter clockwise is S. So مع عقارب الساعة R وعكس عقارب الساعة S. لاحظوا إنه إحنا بنطلع على 1 و 2 و 3 و 4، فبدي أشوف ال highest priority 1 to 2 to 3 to 4، هل بمشي clockwise؟ إذا clockwise R، إذا counter clockwise بقول S. هذا الحكي ال tetrahedral is not planar، مش إشي على مستوى السطح لأنه في 4 أشياء. So how can I see the four groups؟ ال four groups بال tetrahedral هل بتقدر تشوف الأربع أشياء؟ يعني تخيل ال tetrahedral قدامك، ال tetrahedral بيكون في إشي باتجاهك وإشي من ال back، on the back. هذا اللي بنحكي عنه 3 dimension. So in reality أنا I cannot see the fourth group. I cannot see it لأنها بتكون in the back. الحالة الوحيدة إني أشوفها إني أشقلب المركب وأطلع عليه من الجهة العكسية. So therefore, what we really do, we consider only 1 to 2 to 3. فمبدئيا انسى 4. مبدئيا انسى 4. امشي 1 to 2 to 3. If it's clockwise, then this is R. If counterclockwise, then this is S. So هذا ال primary decision تبعك، القرار المبدئي. If it is clockwise, it's R. If it's counterclockwise, we say it S. الآن ظلت المعضلة 4. Ask yourself the question now. Ask yourself question. Is 4 away from me? تذكروا لما حكينا لكم عن توزيع ال groups، انواع ال bonds، قلنا انواع ال bonds اما بستخدم line وهدول هم بال plane، بضل عندي ثنتين، واحدة dashed وواحدة bold، واحدة dashed وواحدة بتكون bold. شو يعني dashed و bold؟ Dashed معناتها away from you، وال bold معناتها toward you. Then I look to the 4. If 4 is dash bond, then it is away from me. Everything will stay the same. فال R بتظل R وال S بتظل S. إذا ال 4 is away from me. طيب what if 4 is not away from me? Is not away. Is not away يعني I cannot determine it إنها away اللي هي dashed يعني bold. What can I do؟ معناته أنا فعليا قاعد مطلع على المركب من الاتجاه العكسي. فعكس ال R is S وعكس ال S is R. فبعكس إذا كانت رقم 4 is not away from me. هاي تماما تماما ال description زي ال steering تاع السيارة، ال steering wheel. لأن ال steering wheel مربوط بالعمود الاتزان اللي هو نازل لتحت بالسيارة. فهذول ال steering wheel هم الثلاثة، الرابعة هي اللي بآخر العمود الاتزان. فلاحظوا هذا عمود الاتزان بعيد عني فأنا مش شايفه. So that's clockwise. طيب لو اجيت أنا قعدت تحت السيارة وطلعت، شو راح أشوف حركة ال steering؟ راح أشوف اليمين يسار واليسار يمين. إذا أنا راح أشوف العكس إذا طلعت من الاتجاه المعاكس. So this is how you look into the configuration, whether it's away from you or going toward you. فال dash bond means away from you, وال wedge bond is in front of the plane is going toward you. فلازم تكون رقم 4 away from you. Let's look into this example. هاي الكربون، هاي الكربون عليها أكسجين، عليها كربون وهيدروجين وكربون. بنبلش أول شيء ال ranking. أعلى atomic number أكسجين نعطيها 1، أقل atomic number 4 اللي هي الهيدروجين. هون عندي كربون وهون عندي كربون، كيف بميز بيناتهم؟ هاي الكربون شو عليها؟ H H C. هاي الكربون عليها H H C، زي بعض. إذا من أول كربون ما قدرت أحكم، بروح على الكربون اللي بعدها. كربون هاي عليها H H H، هاي الكربون عليها H H C، إذا هاي أعلى، إذا بقول هاي is 2 وهاي 3. الآن قلنا شو نمشي؟ 1 to 2 to 3، هاي 1 وهي 2 وهي 3. كيف مشيت؟ عكس عقارب الساعة، so it is S. هذا قراري المبدئي. شو ماله؟ قراري المبدئي. باجي بسأل حالي سؤال، is 4 away from me؟ هل هاي الأربعة away؟ It's wedge, it's not dash, so the answer is no. إذا معناته أنا قاعد بطلع عكس ال S which is R, so the configuration is R. Okay, so we said that the configuration is R in here. لاحظوا هنا it's clear، هي 1 وهي 2 وهي 3، هيني مشيت مع عقارب الساعة which is NR. بسأل حالي هل الهيدروجين away from me؟ The answer yes, so it's NR. هسه هذا المركب وهذا المركب هم نفس المركب، يعني هذا المركب هذا اللي هون مع هذول identical، هذول مش stereoisomers. الطريقة المرسومات فيهن بتخدع. من ال looking into the structure I cannot determine the relationship. So خذوها من الآن، إذا السؤال بيسألك عن relationship وهذا هو موضوع chapter 5، do not look into the structure, go ahead and find the configuration. إذا R ظلت R معناته identical، إذا R صارت S معناته enantiomer. So this is how you find out the configuration around the stereocenters. Let's take a couple of examples to practice finding ال R وال S. هاي كربون عليها CO2H، عليها H و NH2 CH3. كيف بنيجي؟ بنيجي بنحدد ال priority، وال priority بتقول أعلى atomic number. مين أعلى atomic number؟ عندي نيتروجين وعندي كربون وعندي هيدروجين وعندي كربون. مين أعلى atomic number؟ النيتروجين. إذا النيتروجين رقم 1. بعدين عندي هاي كربون وهاي كربون، مين أعلى atomic number؟ هاي. ليش؟ لأنه هاي شو عليها؟ عليها H H H، بس هاي شو عليها؟ O O O. إذا هاي أعلى، إذا هاي رقم 2، هاي رقم 3، والهيدروجين 4. كيف بدي أمشي؟ 1 to 2 to 3. هاي 1 وهي 2 وهي 3، وهذا إيش؟ عكس عقارب الساعة. عكس عقارب الساعة يعني S. باجي ما بعطي قرار النهائي إلا حتى أطلع على 4. هل 4 dash؟ The answer is yes. So it is S. لأنه الهيدروجين is dashed. لاحظ هذا المركب عليه C، COH، CH3 و NH2 و H. What's the configuration؟ نفس ال priority، نيتروجين 1، CO2 H2 و CH3 3. هالمرة مشيت clockwise which is NR. بسأل حالي الهيدروجين away؟ The answer is yes, so it's R. ما هي علاقة هذا بهذا؟ They are enantiomers. مش لأنهم السؤال، لا، لأنهم نفس المركب. C عليها COH و CH3 و H و NH2 COH H NH2 CH3، نفس المجموعات الأربعة بس توزيعهم بالفراغ مختلف. هذا التوزيع بالفراغ المختلف ما بقدر احدده الا من خلال ال S وال R. So we said it is an enantiomeric relationship. نحدد ال configuration موجودة هون. شو ال configuration على هاي الكربون، S ولا R؟ R. بدنا نحدد ال priority بالاول. ال priority بدنا نحدد مين اعلى atomic number ونرتبهم 1 2 3 4. مين اللي حكت قبل شوي؟ الأكسجين أعلى شيء، بعدين الكربون المتصل مع الأكسجين. إذا الأكسجين هاي رقم 1، بعدين الكربون المتصل مع الأكسجين لأنه HOO. إذا هاي رقم 2، بعدين الكربون المتصل مع 3 هيدروجين. هاي 3 هاي 4. طيب كيف بدك تمشي؟ من 1 2 3. 1 2 3 كيف ماشي؟ هيك. مع عقارب الساعة. بس مبدئيا R، بعدين هيدروجين back، فبالتالي yes، فبالتالي R بتضل زي ما هي. okay thank you يا فرح. اللي بعدها هاي الكربون الآن رقم 1. ليش؟ فهاي عليها 3 C بينما هاي عليها 3 H. إذا هاي رقم 2، هاي رقم 3، وهاي رقم 4. كيف بدي أمشي؟ 1 2 3 هيها عكس عقارب الساعة. هذا القرار المبدئي. النهائي إنه 4 dash، so it is S. طيب اللي بعده لا لا بدنا غير شيء. ما انت حليتي واحد خلص غيره. سورة الزعبي. نعم دكتور. يلا نحدد ال priority. طيب كلهن كربون. ما في مجموعة وظيفية. ماشي، إذا ما بقدرش أحكم من أول atom. وين بدي أروح؟ على ال atom التي تليها. هاي الكربون عليها H H H. هاي الكربون شو عليها؟ H H C. هاي الكربون H H C. إذا for sure هاي مش رقم 1، يا هاي 1 يا هاي 1. هل بقدر أحدد من هاي؟ ما بقدر أحدد. إذا بدي أنتقل على هاي، هاي شو عليها؟ H H H. هاي شو عليها الثانية؟ H H C. مين أعلى؟ ال H H C. إذا معناته هاي المجموعة رقم 1، وهاي المجموعة رقم 2، وهاي المجموعة رقم 3، والهيدروجين 4. كيف بدي أمشي؟ 1 2 3. هاي 1 وهي 2 وهي 3 مع عقارب الساعة. هذا القرار المبدئي. النهائي هل الهيدروجين away from me؟ لأنها dashed yes، so ما في شيء بتغير، بتضل R configuration. So this is the configuration for carbon. So without رغد اطفيها المايك يا رغد. So this is how we determine configuration. إذا عرفت ال configuration then you can identify the relationship. So I will stop here today and ما لحقناش نحكي عن ال optical activity، راح نحكي عنها المرة الجاية أول كم من دقيقة، بعدين نكمل العلاقات بال stereoisomer. Okay, thank you and we'll see you إن شاء الله يوم الأحد القادم. يعطيكم العافية.